السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، كيف الحال؟ بخير. نبداو في الشرح ديالنا. كنديرو إنشاء ديال ال document، كنديرو العبار ديال A4 اللي هو كتاب ديال التلوين. OK، الصفحة ديالنا كيف ما كتشوفوا هي هادي vierge، مازال خاوية، ما فيها حتى شي حاجة. انا خدام غير version فابور ديال ال Canva، يعني gratuit. راه الفوق ديال الشعاع على اليسار تبان لكم ابداء تجربتك مجانا. ندخلوا الاعدادات، كنديروا المسطره، كتنفعنا بزاف باش aligner بها الكتابة والديسانات ديالنا باش ما نخرجوش على الهامش ديال الطباعه. كنديروا اظهار هوامش، اظهار طباعه تتجاوز الهوامش، باش ما نخرجوش على انسان ملي طبع ما يخرجش ليه مشكل في ال PDF. OK، كنمشيو للعناصر، كنديروا مثلا animals يعني حيوانات. انا كنعطي دائما مثال، الامثلة بساط، تقدروا نتوما تطبقوا على اي حاجة اخرى. هاد الكتاب هادو كتب تلوين وتعليميه في نفس الوقت للاطفال بالانجليزيه. نشوفوا هاد الغزالة la gazelle. OK، نحطوها هنا، صغرها واحد شويه، ادجيستيوها. ما خصناش نفوتو دوك الهوامش ديال الطباعة اللي مخططين. كنحاولوا نصغروها شويه، ادجيستيوها الوسط، تيعطونا داك السهم ديال انها راه مسونطريه. OK، غنمشيو للتطبيقات، غنكتبو tracer، كنكتبو tracer بحال هكذا، كنديرو entrée. ها هو هاد ال tracer هذا اللي كاين هنا، التطبيق، كنكليكيو عليه، كنديرو فتح. خصنا نكونو مسيليكسيونيو هذاك الحيوان ديالنا ولا داك ال animals ديالنا. كيف ما كتشوف خصنا نكونو موركين عليه. ملي كيتحل التطبيق بحال هكذا، كنشوف انه كاين اسود وابيض، كنديرو تتبع الصورة وكنتسناو واحد شويه. voilà، الا خرجتنا بحال هكا كنقصو من هاد les bordures ديال الالوان، كنحاولوا نقصو حتى كيعطينا شي حاجة اللي مزيانه بحال هكذا. voilà، مزيان. نزيدو واحد شويه، هذيك اللي بغيت كحل. OK، ماشي مشكل، مزيانه مزيانه مخيره. OK، نديرو اضافه الى التصميم. voilà، كنسونطريوها، هذاك اللي عطانا حنا ال dessin اللي غيتلون كنحطوه لتحت، وداك الفوقاني اللي غاد الدري الصغير غينقل منه الالوان كنخليوه الفوق. نكبرو هادشي شوية حتى لحد الهامش ديال الطباعه، ونسونطريوه ونوركو على حرف T في ال clavier باش يعطينا texte، ولا نمشيو للجنب راه على اليمين النص، كنكليكو على ديك النص باش يعطينا واحد النص. كنهزو داك النص كنحطوه هنا ونادجيستيو، adjuster يعني نقادوه تي يجينا مادجيستي على بعض. OK، هكا راه كبير شويه، نحاولو نادجيستي واحد شويه، نقصوه. انا بالي واقيلا نديرو majuscule باش يعطيني الحروف شوية كبار على حساب التلوين هداك الشي ويكونوا باينين. الحروف majuscules حسن واقيلا بان. المهم ادجيستيو بعدا، كنعاودو نسيليكسيونو كلشي ونكتبو gazelle كبيره، خرجنا هادشي من الجنب. OK، نعاودو نقصو واحد شوية بحال هكذا. voilà، sélectionner texte، ادجيستيو، ما نخرجوش على الهامش ديال الطباعه، ديما نردو البال الهامش ديال الطباعه. هاد ال texte هذا رقيق شويه، خصني نشوف شي حاجة اللي تكون غليظة شوية باش يقدروا يبان زعما داكشي يبان شويه. هذا كيوتر الحروف، ما يفهموش الدراري داك الجي. OK، نجربو هاد شي حاجة اخرى. قلبوا، راه عطا الله الحروف، عطا الله عطا الله، زعما كاين les fonts يعني الخطوط. OK، هاد بالبيلو موتر شويه، خصني شي حاجة تكون واضحة للدراري الصغار. gazelle هذا مخربق شي حروف. voilà، هذا بان ليا زوين، هذا بان ليا funny، يعني زوين و style زوين. OK، ملي كنسيليكسيو حنا ديك الغزالة كتعطي هذيك ال palette ديال الالوان اللي كاينين هنا، كيعطينا الالوان من الصوره، شفتوها؟ باش نخدموا بنفس ال thème، انا كنسيليكسيوني كل حرف بوحدو وكنمشي ندير ليه شي لون باش داكشي يجي مديكوري، ما نديروش لون واحد باش داكشي يجي فهمتي شوية ما يضرش في العين. نديرو ال rose هنا، هاد جوج نسيليكسيونو مثلا دقه وحده، نديرو لهم هاد القهوي بارد. OK، وهذا نديرو فيه القهوي عاوتاني غامق. voilà، هي جات مسيه. كنكليكيو على H وكنجرو لتحت باش نديبليكيو، ولا كنديرو contrôle C contrôle V. هذا غنحاولوا نديرو ليه ال outline، يعني يكون فيها تخطيط على قولة الله اكبر الله اكبر. OK، هذا المغرب. OK، ساليو هاد الفيديو ان شاء الله، نمشيو نصليو الصلاة ديالنا. OK، قلنا la gazelle، كليكيو double clic، نديرو التأثيرات ونديرو داك مجوف، راه كيكون tracé مجوف، يعني اللي مطراسي من الداخل. غنضرب عليه double clic عاوتاني، ونحاول نديرو بالاسود باش يبان في الطباعه، ملي كنطبعو يبان انه خصو يتلون من الداخل دوك الالوان. voilà، حتى الدري الصغير دابا ملي غيلون ديك الغزالة غيلون حتى دوك الحروف بدوك الالوان. نبقى واحد شوية نادجيستي هادشي شويه، نتوما راه عينكم ميزانكم. OK، مزيانه صافي. voilà، نفس هاد ال plan هذا غنديبليكيه على بزاف ديال الحيوانات. مثلا نقول حنا هاد الكتاب هذا فيه 10 الحيوانات، غنديرو الاسد اللي هو ال lion، غنديرو ال cat اللي هي القطه، عطا الله ما نديرو، فهمتو؟ OK، حنا نديرو الاسد كخيار باش. نعاود نشرح لكم نفس القضيه. Tracing، كنديرو رجوع باش ونسيليكسيونيو داك الاسد حتى كطلع لنا التصويره ديالو. ماشي، عفوا، OK، ونديرو اسود وابيض ونديرو تتبع الصورة ونتسناو. ها هي، voilà. انا داك الشعر راه بغينا تا هو نلونوه، عباد الله. لا لا، راه نقصو بعدا واحد شويه. OK، خصني تبقى نقص حتى يعطيني داك الشعر ما ملونش هو وداك الديل. Voilà، دابا نديرو اضافه الى التصميم. OK، كنا كنصغرو هذاك، نصغر واحد شويه. طق، نفس القضيه، كنمشيو الفوق باش نديرو نفس ال style، كنكوبيو نفس ال fond، كنديرو contrôle C لهادو بجوج. طق طق، contrôle C، ونهبطو ال plan ديالنا ونديرو contrôle V، يعني dupliquer. نقدروا نعاودو نكتبو من الاول، راه déjà هو Canva كتبقى محتفظة بنفس سميتو. كنديرو lion، حتى هنا كنديرو lion. ها كتبان لكم كحلة، راه الا كليكيتو عليها غتولي بنفس ال tracing. هنايا كنمشيو عاوتاني للاسد وكنمشيو لل palette ديال الالوان، راه كيعطونا الصورة اللي في الاسد. راه هي الصورة ديال الاسد، وكناخذوا الالوان من الاسد. I ها هي قهويه، O ها هي، نديرو هاد اللون، N نديروها بال noir ولا لا، نديروها بال noir وهادي بالقهوي غامق. ها هي ولات كتشبه لداك الاسد في التلوين، يعني الالوان اللي غتستعملوا تما في ال gazelle تستعملوا في ال gazelle، والالوان اللي تستعملوا في ال lion راه تستعملوا في ال lion. الا شفتوا داك ال rose راه كاين في الحنيكات ديال la gazelle. شنو كيبقى لنا دابا؟ نمشيو لل ChatGPT باش بعدا كنسكرينيو بعدا. كاين مثلا هاد ال page هادي غير كمثال، نديرو ليها copier، سكرينيوها، نمشيو لل ChatGPT، نديرو contrôle V، يعني نكوليوها تما ونحطوها تما، ونقولوا ليه صاوب لنا واحد ال cover ديال ال book ديال ال KDP مثلا ديال الاطفال، kids، ولا بلا ما نقول هو راه كيفهم اصلا. Tracing animals and his name، بالاسماء ديالها، باش يعرف انه راه كنديرو tracing ديال ال animal، التلوين ديال ال animal وحتى الاسماء. هو يقاد لنا واحد ال prompt. كنكوبيو داك ال prompt وكنديرو ليه هنا contrôle V، كنديرو ديك ال place، كنديرو créer une image، كنمشيو كنديرو بورتري اللي هي ال format ديال الورقة 3 على 4، كنديرو OK، كنتسناو واحد الثواني. هادي هي راه version free، راه الا شفتو عليه من الفوق mettre à niveau، غير gratuit هاد ال version ديال ChatGPT، ماشي مدفوعه. كنكليكيو وكنديرو ناضي هادشي، اللهم بارك. كنديرو télécharger animals tracing. ممكن من بعد الا درنا شي حيوانات حنا عارفينهم نكتبوا ليه الاسماء ديالهم باش يديرهم لنا في ديك التصويره ديال ال cover. كنزيدو واحد ال plan، كنمسحو، كنديبليكيو وكنمسحو داك الشيء وكنجرو التصويره ديالنا وكنلوحوه هنايا هكاك. ها ال cover ديالنا. راه دوك راه مازال خصنا نزيدو حيوانات اخرين في les pages اخرين. عطيتكم ال principe وانتم كملوا من عقلكم، فهمتوني؟ يعني راه ساهله القضيه، راه هادشي راه ما كياخذش بزاف الوقت. راه شحال في هاد الفيديو هذا كاع؟ 8 دقائق، 9 دقائق، كايناش 9 دقائق. OK، تاجستات راه ممكن تزيدو تنقصو تقادو داكشي. الكتبة خصها تكون باينه. مازال خصنا نجرب ديك animal على اليمين، tracing على اليسار شويه. المهم حنا غير كنوريكم دابا. كنديرو export PDF، كنتيليشارجيوه. OK، نتسناو تيليشارجا. كيف ما قلت لكم دايرها version free فابور ديال Canva. Voilà، هادشي ناضي، اللهم بارك. شوف على الوينات، ويلي ناضي هادشي. شوف la gazelle، شوف ال lion كيفاش داير. اجي بعدا، شنو هادشي؟ هيا اش درت؟ ودرت lion، اويلي اويلي اويلي، درت lion، درت lion اللي خصو شي تلويت. Estaba la ballena agarrada entre metida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver solamente paellera. ¡Asómate! ¡Asómate!